Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام تعينا حوالي دهان دويلكم دهان هاديركم هم العالم زلهم سمعتنا السلام ما أخذكم إخوان زي مايكروفون ميديا مايكروفون ميديا هادش سقونكم كعامنكم أنا هنا مساهم ناولنا كل شيء عمد مستي نايزويت 7 أكال كوينكم كنت تسلو سبسكرايب زيقولكم سبسكرايب جورو لايكن شير نجيركم نخصهم عوون بخبرنا عندكم سمعتنا عندنا كل شيء خمن حدكم سمعتي لايك يركم جمرو قال من حطوا نجريل زينا لنا باركس حصر زولو بوتا زي اللي كوين يمي بزحات حصرت زيناتات تقمت زقونو علونا ايام كشاع مجرشا مسانا صانيحكم سمعوا سمعتي تلو نولكو زخالكو هيا تو فيديونا حصر نابلنا لنقربو زخالنا هيوخنم صوينا جن مسانا صنو اتو صاي تولو لايك برو نولكو ناون حلف نفتو زرزرو مسانا صنو كافتم زلونا عبيت عواتات من عبيت الزيناتات درون أبي توقع عاوة تحمش شلا أبيا تأيوهم أيو نسون نقرأكم هنا هيو تسأل تريو اللهم صمدو حدش زينا ألنا أنت أيو زعبا صمدوخه تأيو الرلو مكان صمدو بهم ما يكون بسبق بزلا على كنا تزرولو زلو إردراوان بتجراي بأمهارا بتحقوسهم تقييمهم دسيلوهم حريريلهم ززاربلو بزوح نجارات يجو سمع ذلنا يصمدو جن كنت نقلنا بزعبا صمدو حدشت تقمت يوم نولم نواخاتكم كنبلو منا سمعتي خالي مركب عبي أحمد ياو كل نبرتنا إثيوبيا ينالنا عبي مركب درنا إثيوبيا توعي عوادي قاخن ملينا خلن درون مركبنا إثيوبيا تعاقي تاخن ملينا خلن لو ما حادث بيزنيو توريو زي فلت زحالفنا إثيوبيا تاريخ إثيوبيا تقاطع روازلو بعل نبرت كوينو زنيو زدلو ياخو جبر زخيل والكسب بتاريخ إثيوبيا إذا نغركم زلهم كم ناي هذا جزيز زبالين عبي أحمد كل نجار تقاطع روازلو زنيو كله أبوشتو يو نمرتو يو كلمة زي كنا نقول عبي أحمد تدلي قاصلو تدلي يصنعون تدلي زدلي يزقورلو كم زي مسألة ترى يفلتنا بيتبع تاريخ بدرج جزيم بهاي السلاسة جزيم بهذا جزيم بمن جزيم كم زي مسألة ترى يصير زي يفلت يو نحدق زي مجرشان بدم بجرا خبره لكم سلسلة دلوقتي عبي أحمد دو درون اللات يا عبي أحمد دو مركب اللات يا نا إثيوبيا زي تبل قلنا لزول حد سلسلة يو قدمنا نزارب زلنا فقونا لنا هنا تنزارب انت لنا تنصحف انت لنا حاسبنا له استنتين له إنا نصحفه ناي عبي أحمد مركبون تعاقيتا لا أبيا تعاقيتا نمنتهي كتعاقيتا بتعمي قنطبطب انت قلت له زمصو ايو خالي فانو بزح عوتات يزعوت زلو سمعتي نسو بزعبون كنقركم هنا بزعبا فانوون انتباي كمي كم مخانو زركب صمدو مسفانو تفلالي ملأختات النادوولكم نقرنا لهم كابرقم كابرقربام بتعمي بفلاي أبزو ناي مقدال ناي 10 عامات صنيحكم كاود هاره مسفت مكلاكياون مساعتهم صريحهم وصاو خوينهم هذه ياو طروتهم طروتان كل منا ويس علم بتاع وصايهم كيدهم ناي سيفيل سرهم ناسرحو زنورو زلو بزحال عبيت سباتون ان دولو ينغرنا له زنغرنا لهم قد نشاتمون زرزرنا ناوخاتهم كنم صومينا بتاع قدست زخون ايوم عايز زيومن كالتومن الشعب مجرشا مسانا صانيحكم سمعوا من ناولكو ناون حلف بتعمق زقرم كعم بناي مرجع إثيوبيا زقرم عبي أحمد إذا من أبن زملكت زقورو دراما له تدرأتو تزم جبرزل مرجعسي كندي إذا أكل فيك مخانو كندي إذا أكل ناي حاسد ريقد مخانو سؤالك ني نعلم لخ محبرسب تمريص أيه اللون عامن أمتين بر منم مريج أخم زي كونه زرقي هذا عبي نجار وصي له عبي ناي عالم لخ ميديا تزري برلو نسونا وخاتم كنا بصوينا شعمج أرشام سنة سنة نقول كنا ونحلف نفتو زرزرو بارك سمعتكم تو تري وزر لهم مركب إنا إثيوبيا بوينا هنجمر لكم مغنياتهم ناي عالم لخ وجز زكايد اللي زل هذن أبنة توزناي إيران ناي أمريكان وناي عربان عدي زكاير زلو عبي أحمد أفزيئتو إيدو تالقاتيو هذا تا مركب نا إثيوبيا تعاقيت الله نا إثيوبيا بنديرا
زت تنبلبل نا إثيوبيا مركب نبرتنتا نا إثيوبيا زغونت ያው ናይ ዓብይልና እንብላ ዘለና ተዓጊታ ኣላ ኣብ ተዓጊታ ዘላ ኣብዙ ናይ ኢራን ናይ ካብ ዓረብ ዓዲ ጽዒና እንትወጽ እንተላ ኣብኡ ተዓጊታ ከም ዘላ ካብ ሓደ ወርሕን ላዕሊ ኣብኡ ተዓጊታ ከም ዘላ ንምንታይ ተዓጊታ ዘላ ዓብይ ኣሕመድ ቀንጠብጠብ እንትፍንተሎ ተስታውሱ እንትኮይንኩም ናብ ዱባይ በሪሩ ኸይዱ ነይሩ እቲ በርስደይ ናይ ሓወ እዩ ዝብለውን ከኽብር ሓደ توقع عمم ساخا يزنخو بدرون توقع لها بالتفلالي نجر إيران توقع كلا وقلنا أيه نخبلون نا أخيدنيرو نا إيران نا إسرائيل بريزيدنت وانتقبله زراري بنيرو زغل لين تأيزر يوم نتم إيراناويان إثيوبيا مسمان كم أخرايو زجرمكم أفتنا هي تجريت جونوسايد تورنة تكايد تلو إيران مس إثيوبيا يعني إيران درون إيرانا نا إيران درونات أب ناي تجري جوبتات تحمشيشانيين بزحون وغيانيين بزحون وجوديانيين بزحات حواتنا قتيلانيين دفديبانيين شفشفانيين بفلاي ناي هايقة خبابي زقبر زنبرة تورنت ناي إيران درونات مسعبي أحمد كوينن ياو كافتم شفشفو خافتم شوعات النولم حان تعدي يعني راح هزجن أو جني يونايتد عرب إماراتية إلو أبي أحمد ودخ انتبه تلو تا مركب تعاقيتا يا زلا ما أسكم تفتحهم زفلت نجار يلن درونات وون اللو أين كابدا إيران زعدجن يو تتقاسي بلن قلي بلن هذي سؤالن عشان قولي تكوين انتقامي تاني ينزل نوا أبا دبرزيتي بشفتو حيل أير إثيوبيا زين نارو نفتزوج سلكوس لكم سمعتي فانو بزلع على قناة عواتي حفسي زلو عواتي حفسلو بزلع على قناة بزوح عجازي ومصير لزنيه تفلالي نجار هذا نعمت ناي بغنت مالي انت نجاركم ناي غوندر نفاس موجة قلمة لقيت بو خبابتات تشع بحدا معلت زرخو ايز نجاركم تشع التبرين سلسة دشكا 220 شح تتقاسي طيت 450 سلستن كلاشينكوب 235 أدماتاي مركونيا خطات تمارخو عامم 235 إذا تقتلوا إن تدمسسون كلتا 250 حدن RPG كابا عسرتن لعلي باترول زن بيك أب مخاين لوجيستيكس عنا مخاينات راديو مراخبي ناب خالت بزحات يركبوا يوم زلوا جنسي عبر حكم كاب قربام هذه بزحات فلاتات زغونو نايتو جيوبوليتكس ناي قرن افريقيا بفلاي كعمنا إثيوبيا بدن بغيرم زفلطو زتغادلو مساعتهم سرحو نغرنا زلو أمني يصو توانا صلاينا انا حدغ خون زخل سمنيو يزولو يوم زنيو بزحات سلو زغون يزي اخزار بلا دلينو اوانو دي اوانون كالي نغريو جنسي تግራይ حاسيبا خطنقسقس اللو ابي احمد انت زورد ابي احمد انت زي انت وديقو مسف ناي اورومو مراح انتهاليو نتግራይ ዝወጽሖ ብዙሕ ነገር የለን ابي احمد كفو سبيو ጨካን ሰብዩ بزيوق خنبر زي خيل سبيو ابي احمد انت توجدو ግን እንካፋኖ 4 ኪሎ ተቋጻጺሮም ታንኪ ባንኪ كل ነገር እንድሕር ተቋጻጺሮም نيرترات وانا قصر حدا نيرترا يمزل نزلو نيرترا رئيس حمام زخونوا حيل انت رقيبهم بحرخنا من لسينا ناي حيل سلاسة ناي قدم زنبرخ خنا من لسينا بانديرانا خنا بلبلي نايلهم كالي غرا ناي إثيوبيا كارتا ناي إيرترا زحاوسة أبي حد ناي أمحارا إلي تنازولو جزا تنتقلتلو خمزلو إيرترا زحاوسة مالتي ناي قدم كارتا إننا زي حداقة أيو حق متحققات صبغيو جن إنه فانا جن كله تفلطو مشتر كله تفلطو وتادراو تعليما وتادراو خيلة النهابكا زقبر نجر حداقة إخات تقبر زلخا مس ناي إثيوبيا أورومو إرترام يخون تقرايم يخون منم زرخوهم قربة النام يلا دوبي يبلومن حدا قال أي نجر زت سأل أخ عم منم نجر يبلومن نايم حرافان انت عشان نفوجن وهذين يدخملنا له نايس على انا على يو يحجزنا له توقع بتقراي كاب زخون ويا ارترا كاب زخون عدم حراي خون له قلمله زين فولتينا
يوم زولنا زلوا أنا زولنا زلوا إذا نقرأكم زلوا هم أنت خن حاسب اللو بزحات عبيت النولب أبزل على أزست زنورز زخو موخ عمل نايبل سجنا تقايمهم لا عدل يقوم وص يوم زن هوس عبيت أزست سراويت زنوغرنا زلوا زيو نحسب له ياو زر مزمو سلم تزاري وملو نسخاتكم أنا عمل نقرأكم اللو نسخاتكم قاعد تضرروا بلو تاين تجبرنا إذا حشنا أيو كل شع مجاز كي خي خون سؤال كخ سؤال كي أنت خدت اللون يقرص أنت ملست اللون يقرص حايلين ترخي بمسي كم ناي أمحارة إليت نتجرايم نأورمم نإرترام نزام سلست زياتهم نمتفع كاب أمحارة إليت زبالة يلنا فانو عمزة شكر كروزولة تهزنو أو برخازنو أيكونون إليت أوص أزنهو كل نجار زجورو وزلوا كل نجار زلوا هذه نا سراوي تجراي نا معراب تجراي خيدين تبهان تلو واج زلوا حيلن ترخيبهم عبد أحمد انتوري دلهم تجبر تغيرو نا إرترام نا تجراي نا خالتهم حاجة نا عبد أحمد انتوري دلهم من ساتهم 6 كيلو ندهر تقاطعيرهم حدا أيام ينزل نازلوا زيا انت نوعية وني قرطع بتعمي جن أجداس خوينو سلز ترأيهم عبيت سبع دويلهم سلز نقرنا كن الزرارة بدلو سلز دلو خويه زيا كذي قرتي وسيدة تزاري وزن النخم نهايتهم داتا سلز خبركم بيه مثلا انت أخذتن روحوا قلم تقول النخم في الله بدي سوات تلهم بس حساب زرينا أبدي سوا زليو توان ناون هزبنا زي رزقنا عدي سوا خواب زلو نات داتا انت خبيركم يا وصولو بزحقن خواني لنا اينا خزر رب سلز دلو وينا نزارة بلو زي نور نافت زغصلك حرف لكم سمعتي نافتا درون ناي درون بتعمتشم كل نجار كم زحقو سكو كل حزبنا خمس حقو سب من ترتري بالليل ابا ارترا زلهم ابا تجراي زلهم او كل زلو بتشا عمول العالم زلو تجراي ارتراويتن كم زحقوس من ما ينتطرطروا انت تريوا زلهم تي بي 2 درون ناي ترك سراش زخونات توقيعه ودي غنيها أبيها توقيعات حامت ودي غازنيها بعفار أنفت جيران أبي إرترا دوب إرتران إثيوبيان كباب يوقيعات حامشيا زنيها من وقعوا حامشوا خمغانو مجمعاتو أي تسونون ياو تقول لهم سئلي تابع بانديران تكريت للتفهم لانو تمنا إثيوبيا وتدراتو ونأخينهم تزاروا انتلوز تسألوا فوتوغرافيهم تريوا زلهم سلازي بزحات ينزح مشاش هذا اللو أو سودان هتا يحمشونا اللو بكل أنفت بتجاب السودان مس السودان مس إرترا مس تجراي زجبر طبقة زلع على ركبن متحججازن تزجبر من حمانا جري ولون يوم زولنا زلوا زما عبيت سبعة زما خورنا زلوا جن هذا جزء جن نجورو كافتم هز ألأتنا أينام زول نبلم نلعلي معناتهم عبي أحمد الصور زلوا كله من يوم هيروه نايم حارة إليت يوم هيروه سمعته نايم حارة إليت زمخاروه ززاروه زداليوه يزجبر زلوا أتنا غيره يصور حلو سلو زلوا عام أجديدو خفيو نا أتمون وجدو نا نساتهم زداليوه إن تجراي كده خملنا أيز نيرتراون كورل نايز اللي نيروجن هذه نا أتمون سلو زبارو بيعبي حمل كتف اللو زلوا زلوا بر توانا نتورنت عدكنا العلنا نواجع زلنا كو معراب تجراين دو تجراين كمل لسلمية مس تجراي دحر هذه تعريقة وديئية وعلى بريتاريات فراري مائية سلوزة تبهال أيو توان ناس اللي تلعيلو زنهمو زيجي بدن بغيركم كنستوعوا للوس يجب أن أيو بر بزوح هذا فانو خمزي يقورو زلو زخونا نجر زخونا سب وي بدون إنها حقه زخو مخانو خمي كم زجبر كم جير خمس وقع عبي كم صنح كل نجر علمو زلو زمهرو زلو ولا فين فيك إنساتهم تواجهوا ونزواجوا زلو من كم مخانو من مجمعة أي تسألون هم سمعتي زينا لكم نافتو زغطل كحلفكم ناب زغطل تنحلف تلنا زناي صمدو بتعام خمسة قال لنا ناي صمدو بزوح شرحتاتي بزوح خفتاتي زي في الأرض اللو بزوح زتزاربا نجار تحيو خوني مكان نتم زي فلتو نأنا أون نمتعي خمزي كتوهيلو نقول له نجار يزرب له بتعامي خنتنق قلنا أبا تجراي أبا السودان كنا نعم أول سعيد زبلو أب تجراي كأب
ኣብ ትግራይ ንኸይድና እዙይ ንዕድግ ቅልጽም ንዕድግ ኣብ ሱዳን ከይድና ፍቕሪ ንዕድግ ሕውነት ንዕድግ ኣብ ጸለምቲ ኸይድና ገለመለ ዝኹለይ ነገራት ተቆሪጹ ዝብተን ዘሎ ብጣዕሚ ጽቡቕ ኣይኮነን ንሕና ንብል ዘለና እንተኾይኑ እቲ ሕጋዊ ዝኾነ ኩሉ ናይ ኤርትራ መሬትም ናይ ትግራይ መሬትም ናይ ሱዳን መሬትም ማንም ከይትንክፎ እንድሕር ተተንኪፉ ንኣቶም ትሕር ተንኪፍኩም ንኣና ከም ዝተንከፍኩም እዩ ክንብል እዩ ዝግበአና ተዘይኮይኑ ግን ትም ንበል በቃ ሱኽ ምባል ንመን ጎደአ ኣድላይ ዘይኮነ ነገር ኣይንዛረብ ብጣዕሚ ብዙሕ ነገር ምንቅስቃስ እዩ ዝኒዮ ገሊኦም ኮነ ኢሎም ከዘርጉ ዝደልዩ ገሊኦም ከዓ ዘተሓሳሰቦም እኒሄው ተፈላለየ ነገር ስለ ዝኾነ ኢና ሕዚ እውን ንዛረበሉ ዘለና ደገፍቲ ናይ ጽምዶ ኮይኖም ሙሉእ ደገፍቲ ኮይኖም ግን እዚ እንትሰምዑ እንተለው እንታይ እዚ ነገር እዚ ናበይ ዝኸይድ ዘሎ እንታይ እዮም ዝገብርዎ ዘሎ ኮነ ኢልካ ዝዝረብ ብኤርትራ ኣንፈት እኮ የለን ንስቁልካ ብስሕተት ዝዝረብ የለን እንተ ተዘሪባ እያ ተሓሲቡላ እዩ ንምንታይ እዩ ከምዚ ኢልካ ዝዝረብ ዘሎ እዚ ነገር እዚ ጥንቃቄ ክግበር ኣለዎ ዝብል ብጣዕሚ ዝመጸለ እዚ ድሕሪ እዚ ንኸይድገም ክንጥንቀቐሉ ኣለና እዚ ደጋጊምና ከነዘኻኽር እንደሊና ትግራይ ብሕገ መንግስቲ ትፍለጥ ትግራይ ካርታ ኣላ ናይ ትግራይ ህዝቢ ህዚ ናይ ዓድዋ ህዝቢ ተልዓል ናይ እንደርታ ህዝቢ ተልዓል ከምቱ ንሳቶም ቶም ጸላእትና ንዓብይ ኣሕመድ ዝደልይዎ ንምብትታን ዝደለየ እዩ በወራጃታት እናፈለየ ክፀውዐና ዝግብኦ እምበር ብወረዳታት እናፀዋዕኻ ዝግበር ነገር የለን እዚ 10 ግዜ ክነስምረሉ ኢና እንደሊ ንሓደ ግዜ ንመጨረሻን ጥራሕ እንተይኮነ ኩሉ ሻዕ ንዛረበሉ እዚ ናይ ቀይሕ መስመር ናይ ትግራይ በወራጃታት እናፀዋዕኻ ተልዓል ናይ ዓጋመ ተልዓል ናይ ዓድዋ ተልዓል ናይ ወልቃይት ጸገድ እናበልካ ዝዝረብ ነገር ነውሪ እዩ ክልክል እዩ ህዝ እንኳን ካሊ ናይ ኤርትራውያን ህዋትና ሓደ ዓይነት ቋንቋ ሓደ ዓይነት ሃይማኖት ኣለና ትብሉ ንምንታይ ኢኹም ካልኦት ብሄረሰባት ኮለዋና እየን ዝብሉ እንየው ካብ ለንደን ብዙሓት ይድውልለይ ካብ ሆላንድ ብዙሓት ይድውልለይ ካብ ኣሜሪካ ብዙሓት ይድውልለይ ንሕና ሓደና እንትል ተለና ያው እዩ እቶም ብሄረሰባት እውን ዝተወሰኑ እዮም ኣብ ኤርትራ ተወሰኽቲ ዘለዎ እምበር ኣብ ትግራይን ኣብ ኤርትራን እውን ዘለዎ ኣሎ ከምኒ ኩናማ ዝመሰለ ከምኒ ኢሮፕ ዝመሰለ ትግርኛ ተዛረብቲ ስለ ዘለው እዩ ኩሉ ሕዋትና ጌርና ስለ እንወስዶም እዩ ከምኡ ኢልና ተዛረብና እውን ግን ስለዚ ብጣዕሚ ኣብ ዘይእትወካ ኣቲኻ ምዝራብ ብስሩ ወይ ሱኽ ምባል ተተኽኢሉ ዓም ጽቡቕ ምዝራብ ክንዛረብ ተኾይና ጽቡቕ ንዛረብ እንድሕር ክንዛረብ ጀሚርና ግን እንድሕር ዘይንዛረብ ኮይና ግን ሱኽ ምባል እዩ ዝሕይሽ እምበር ኣብ ዘይእትወና ኣይንእቶ ብትግራይ ኣንፈት እውን ብኤርትራ ኣንፈት እውን ምክንያቱም ክዝረገ ይንደልዮ ንሕና ብጣዕሚ ብዙሕ ሰብ ከዓ የተሓሳስቦ እዩ ዘሎ እዚ ንብል ኢና ካሊእ እቲ ናይ መጨረሻ ሓንቲ ዘላት ንሰማዕቲ ሓንቲ ክስኸልኩም ምርጫ ያው ሓድሽ ድራማ ምርጫ ክካየድ እዩ ዝመፅእ ዘሎ ጉንበት እና ዓብይ ኣሕመድ እንግዲህ ተቃወምቲ ምስኡ ክንቃወም ኢና ኢሎም ተልዒሎም ዘለው ሓደ ሰለስተ ዝኾኑ እዮም ምንም ከም ዘይሸንፉ ይፈልጡ እዮም ግን ድሕር ዘይተወዳዲርና ሰለስተ ምርጫ ድሕር ዘይተወዳዲርካ ብሕጊ ናይ ኢትዮጵያ ስለትስረዝ ካብቲ ምርጫ ቦርድ ንኸይንስረዝ ኢልና ክንወዳደር ኢና ዝበሉ እኒሄው ግን ኣብ ኣምሓራን ኣብ ካሊእ ቦታን ናይ ኢዘማ ናይ ንብርሃን ነጋ ዘለውዎ ማለት እዩ ናይ ኣብንን ተወዳደርቲ ዝወዳደሩሉ ኣብ ኩሉ ቦታ መን የለን ናይ ብልጽግና የለን ስለዚ ኮነ ኢልካ ናይ ብልጽግና ኣባላት ከም ምዃኖም ቶም ትሪእዎም ዘለኹም ስእሎም ብኢድ የማን ቶም ብታሕቲ ዘለው ዝወዳደሩሉ ናይ ኣብን እና ናይ ኢዘማ ተወዳደርቲ ናይ ብልጽግና ተወዳደርቲ ተፈኻኸርቲ የለውን እዮም ንምንታይ ምክንያቱም ሓደ ዓይነት እዩ ዓብይ ኣሕመድ ዝእዝዞም ኮነ ኢሉ ተወዳደርቲ ፓርቲታት ካልኦት እውን ኣለውና እዮም ንምባል እዩ ኣቐሚጥዎም ዝኒሄ እምበር ምንም ነገር ካብኡ ዝወፁ ምንም ነገር ስለ ዘየለ እዩ ካብኡ ዝወፀ ምንም ኣይሰርሑን እዮም ሚኒስተራት ገይሩ ሸይምዎም እዩ ካብኡ ድሓር ያው ናይ ብልጽግና ኣባላት እዮም ኮነ ኢልካ ንሸርሒ ዝግበር ዘሎ እዩ ኣብ ኢትዮጵያ ታሪክ ግን ከም መሰለ ተርእዮ ይፈልጥን ብዙር ተርእዮ ከምዚ ተርእዮ ይፈልጥን ዓብይ ኣሕመድ ብዙሕ ኣብ ኢትዮጵያ ዘይተገብረ ኣብ ናይ ዓለም መንሕ ደጎ ኣብ ኢትዮጵያ ተገይሩ ዘይፈልጥ ነገር ይገብር ኣሎ ብሕማቕ ማለት እዩ ብሕማቕ እዚ እናበልኩ ሰማዕተን ሕዘው እዚ ኣህለን ክሻዕ ዝቕፅል ግዜ ሰላም ድሓን ዋዕሉ ድሓን ሕደሩ ቻው